je te démarre. يا سيدي شو يقول هالباك هذا هاو انا اليوم اخترت لكم سوجي وهاو عندكم لي سوجي الكل اون سو بازون على الريزوليسيون تاع السوجي هذايا انتم على البادلات من بعد باش تقولوا لي شنو اللي تعملوا طله واحد وكل شيء تقولوا لي شنو لي سوجي اللي يصعبوا عليكم انا مش ناخذ مثلا واحد يقول سوجي 2 الاخر يقول سوجي 3 الاخر سوجي 2 الاخر سوجي 5 الاخر سوجي 2 انا اللي يظهر لي اكثر سوجي معناتها ابارون يظهر للناس الكل نتريتي كاين بعد منها ايتترا نمشيو هكاك باهي حاجه ثانيه اون فا ايسيي اللي كل نهار نعملوا 2 زر يساعدكم ولا لا؟ اون فا ايسيي كل نهار في الوقت هذا نعملوا 2 زر نتاعنا 2 زر معناتها غدوه تكون عندنا ريونيون اخرى في الوقت هذا باهي مشي بربي اش نبدا الوقت وقتيه نعم عارف ما تنجموش يا جماعه الصباح خاطر البروفي نتاع ليتود تاع المات 7 يعمل في ديريكت في الفيسبوك 7 نجم نقدموها شويه ديري البيت هذا 7 5 نقدموها تحبوا نقدموها نوخروها صعيب شويه ما نتصورش نوخروها نقدموها باهي وقتاش نقدموها نعملوها من الاربعه نتاع العشيه للسته باهي 4 6 باهي 7 اوكي غدوه ان شاء الله تكون من الاربعه للسته يا سيدي شو يقول لنا هنا Le responsable marketing d'une société veut créer un nom par un nouvel article à partir de un nom de produits existants. اسمع فيه سبب الكونيكسيون تاع نسمع فيه صلي باهي خليوني انا برك نتكلم ترى حتى انت ما تسمع فيك قالوش نسمع فيكم انا راه مسيو نعم اي مسيو انت صحيح احنا ما نسمعوكش اي خاطر كي تبداو كلكم تتكلموا سيتي نورمال ما يخطبوا لكم شي راه مع الكونيكسيون تبدا طايحه كذا انا خاطر كل شيء جايني نورمال عادي راه انا نغفر له عادي الشيء نو كونيكسيون باهي اي عطاو نسكتوا له نسكروا الناس كل ميكرويت خير لا خليهم كل ميكرويت اللي حاجته بحاجه يكتبي يحكي باهي خير هكاك اي باهي اوكي Sidi, le responsable de marketing d'une société veut créer un nom pour un nouvel article à partir de un nom de produits existants, sachant que ces derniers ont le même nombre de caractères. En d'autres termes, que je vais créer un programme permettant d'introduire un nom de produit. En d'autres termes, le mot نتاعي يبدا يدور معايا en parallèle اللي un nom de produit هذوما pour pouvoir stocker. لازمني je crée une entité capable de stocker هاللي ان chaîne de caractères اللي هي ما تنجم تكون كان تابلو. ما خبرك فيها حد ما يرد عليا. مسيو انا ما اسمعوا في شيء. مسيو وهكا تقريب جمله يعني شنو هو؟ مسيو كان مش الواحد نتاعك مش الميكرو مش الكونيكسيون نتاعك باهي لحظه باهي je vais basculer le micro اخر non مسيو يقدر لنا واحد اخر عنده كونيكسيون سبب ما هو يحب يفسر يقرا ويفسر باهي توا تسمعوا فيا توا اي اوكي هاي مشكله من الميكرو كان باهي le responsable de marketing d'une société veut créer un nom pour un nouvel article à partir de un nom de produits existants باهي sachant que ces derniers ont le même nombre de caractères هنا ديجا انا نبدا نقرا في لي نوت وانا في البراتيك اللي عندي ساعه بركه في البراتيك لازم او ميم طون مخي يبدا يدور ونخمم في لي زونتيتي نتاعي الكل باهي هنا قال لي ان نون دو برودوي اكزيستون نون دان برودوي معناتها ما تكون كان شين دو كاركتير باهي سي السيد يحب هذا يستوكيهم لي نون بور بوفوار كريي
un nom d'un nouvel article. En d'autres termes, نخمم اللي انا هذوما لي نون كو جو ستوكي ما ينجموا يستوكيو هاللي ان شين هذوما كان يبدا عندي تابلو. نفيق انا باغ ريفليكسيون هنايا اللي ريالمون عندي يوغا اون بروسيدور ستاندار اللي هي باش نسلو قداش من البرودوي اللي عندك في السيزي ليمونتير. Ça serait une procédure saisie avec على شيء صحيح ولا لا؟ الو سي بون؟ معاك مسيو. اوكي. ومن شيرة أخرى, à partir de ce nombre-là, je vais essayer de demander l'utilisateur de mon programme de saisir les N noms du produit dans un tableau. C'est la seule entité où je peux réellement enregistrer les différents chefs de caractère internes. Donc, on a déjà un de فرحان بالإيدي خاطر فما زوج حوايج نجموا نعرفوهم هما ستاندار لينا نحن اللي هي une procédure saisie نخدموا قداش عندك من article. وثاني حاجه اللي هي البروسيدور نتاعي كي va me permettre de remplir le tableau. متفقين ولا لا؟ باهي. دونك باش نبدا انا؟ نبدا انا نحل الباسكال نتاعي. هنا راني نحكي كوتي براتيك راهو. نحل الباسكال نتاعي. هنايا جو في بارتاجي افيك فو استنى ليكرون جمله. Voilà. Ben, هنا تشوف في l'écran تاعي نورمالمون. زين. الباسكال. لا مزن. فما تيليشارجمون. سي بون تو. سي بون. l'écran كامل تشوف فيه ها. اي. بلاش سامحوني لحظة. اوكي. نبدا انا في البراتيك نتاعي. هنا باش نشوف كيفاش نبدا نخدم. دونك باش نسميه هنا بروجرام. ونسميه باش نسميه épreuve 2019 1 و تيري 1 ونبدا هنا نعمل يوز الوين سي ار تي نتاعي. باهي نبدا ننقص نهبط ريتوني كيفاش قاعد هابط اللوطه. نعمل البيجين نتاعي ونعمل الاند نتاعي. هذه بديت في الستركتور نتاع دو مون بروغرام. باغ لا ميم اوكازيون باش ما ننساش باش نعمل السيف نتاع لو فيشي نتاعي. هنايا باش تلقاو نورمالمون نهار الباك في السي تحت السي دو بوان ديسك لوكال سي دو بوان باش تلقاو ان دوسيي اسمه باك 2020. متفقين ولا لا؟ تدخلوا للباك 2020 وتشوفوا في النوم تاع الفيشي معكم نيميرو دانسكريبسيون دو جونغ ما نعرفش 23 55 42 هكا النمرو تاع الانسكريبسيون تاع الكانديدا وتقول له انريجستري. كمل تخدم على روحك. باهي نحن اش قلنا؟ قلنا عندي بروسيدور باش نسميها سيزي. دونك باش نعمل هنا سيزي. جو في سيزير هذايا شنو؟ جو في سيزير لو نومبر دارتيكل. نومرو هو. دونك باش نقول له سيزي ان. هنا نتاعي il va représenter c'est ce que je vais appeler le paramètre نتاعي. شو اسمه paramètre شنو هو الان هوني؟ افكتيف. علاش؟ افكتيف لوكال. ليه ماهوش لوكال. مازلت ما قلتش لك ليه قلت طلع عكس افكتيف. فوالا افكتيف فورمي واضح ولا لا؟ دونك هذا سي ان بارامتر افكتيف. خاطر هنايا هذا لور دو لابيل دو لا بروسيدور. باهي دونك هذايا السيزي. نجي هنا ما نعملش انا نجي هنا ديريكتومون نرجع نعمل فار اي جو ديكلار الان نتاعي اللي هي ساسري دو تيب انتجر. وهنا لي فاريابل هنا ولا الديكلاراسيون كو جو في يوتيليزي هنا هي سي لا ديكلاراسيون دي اوبجي. شو اسمه؟ جلوبال. جلوبو. دي اوبجي جلوبو اللي يشوفهم شنو اش معناها هو اوبجي جلوبال. ما نرحموش امور فرونسي. مش مشكل. L'objet global, c'est l'objet qui peut être vu par toute fonction, voilà, toute procédure, voilà, par le programme principal, الكلهم يشوفوه والكلهم ينجموا يستعملوه والكلهم ينجموا يغيروا فيه. متفقين ولا لا؟ هذيك l'objet global اللي هو il est vu par tous les modules, par le programme principal. شنو نخاف؟
عندي زاده من الشيره الاخرى عندي البروسيدور اللي هي سي لا بروسيدور رومبلير مش نعيط لها رومبلير هذايا il va me permettre بعد ما نطلب من l'utilisateur à travers la procédure saisie قداش من article elle va me permettre de remplir un tableau texte virgule par les articles نتاعي donc j'ai besoin pour appeler la procédure j'ai besoin d'utiliser un tableau texte اللي هو لوجيكمون من الاول يكون فيت باهي نخرج بيه معبي دونك هنا في مخي انا نفيق لي يوغا ان باساج بار شنو هو ان باساج بار شنو بار فاريابل en se basant à l'information اللي هي كان هذيك اللي هي elle va représenter le nombre d'articles اللي هي par la même occasion elle va représenter le nombre de cases que je vais remplir le tableau de vérité. Le NAD, je vais l'utiliser tout simplement en tant qu'information. باش نجم ننقز من كاس لكاس كهو وفات العمليه نتاعها هونيك مانيش نبدلها باش نستغلها وكي نبدا حاجه مانيش نبدلها جوست باش نستغل لانفورماسيون نتاعها باش نعملوا لها ان باساج بار فالور واضح باهي بار فالور نجي هنا عندي فاريابل ولا اوبجي جديد جلوبال زد اللي هو تي نجي هنا في البار نتاعي نديكلاري نقول التي سا سخي دو تيب تاب هنا التي نتاعي دو تيب تاب شنو هو هالتاب هذا اسكو سي ان تيب بري ديفيني ماهوش ان تيب بري ديفيني في الوسط باسكال هذا سي ان تيب انت بروغرامور كي دونك نجي هنا نديكلاري هذيك الكيات نجي نعمل تايب تاب ونقول الري من باش نحط من 1 2 بوان لو سون اوف نعرف اللي هما لو نوم دو برودوي معناتها نعرف اللي هما دي شيت دو كاركتير باش نقولوا اوف سترينغ توا بور لو مومون اوف سترينغ هذايا ديجا اللي نجمت نكتبوا من زوز اسطر الاولاني اللي انا كنت نجم نزيد نمشي اكثر من هكا ونزيد اما توا نرجع جيست للنونسي نتاعي باش نشوف في السيزي نتاع الان اس كي يوغا مسيو بربي دقيقه باش نقص عليك نسمع فيك عمان اللي حل الميكرو يقصوا على خاطر الصوت تخديش ونفس نسمع فيه باهي نكملوها الو الو صوتي واصل انا بس سي بون سي بون واذا كان اي واحد راهو عنده حاجه ولا كيستيون خاطر ساعات نبدا نزرب هكا راهو يوقف مسيو ستوب خلينا نسال ولا شنو هو الحاجه اللي ما فهمتهاش متفقين ولا لا؟ ما فماش قصدك شنو؟ اليدين هذيك ريباند كيفاه؟ فما فاز مش فماش قصدك ريز هاند فما ليفي لا مان هاي شنو ريز هاند؟ معناها ليفي لا مان معناها باش كعبد يحب يسأل ولا فاز يا كيما توا مش مشكل يا جاسر اي في بالي اي انا مش مشكل حط الميكرو ديريكتومون مش مشكل داكوردو خاطر اقدر لي يا جاسر خاطر عندي بليزيور اكران قاعد نشوف فيهم معناتها ديكو نجم نسعى على واحد هما ديجا عندي بوكو دو بارتيسيبون توا قداش وصلت ل 24 ما نجمش نشوفهم الكل 24 على ليكران تاعي اللهم نحي البارتاج باش نشوفكم الكل فهمت كيفاش هذيك عليه يا سيدي دونك نعاود نرجع للينونسي نتاعي ونشوف هنا شنو هما لي ديفيرون كونترام على تو سكي سيزي نتاع الان وتو سكي رومبليساج نتاع التابلو مش كي نخدمهم اون فوا بور توت نرتاح منهم هذوك شو يقول لي هنا لو ريسبونسابل ماركتينغ دي سوسيتي veut créer un nom d'un nouvel article à partir de n nom de produits existants sachant que ces derniers ont le même nombre de caractères هنا الامور واضحه معناتها لي شين نتاعي الكل لازم عندهم le même nombre de caractères باهي اش معناها؟ معناتها يوسيفي هو دخل نبدا نتخبط انا هكا في مخي نبدا نخمم في مخي نقول يوسيفي دخل لو بروميي نوم تاع الارتيكل نتاعو هذه حاجه الاخرين الكل لازم يكونوا عندهم لا ميم تاع لا عباد متفقين ولا لا؟ ما انا حسب اول واحده دخلها هذه اللي خلاني لونسي نعمل صحيح ولا لا؟ وفما سيتواسيون اخرى شو يقول لك؟ يقول لك اعطيني قداش نومبر دو كاركتير نتاع لي زارتيكل
قداش باش تختارهم النمبر دو كاركتير قبل ومن بعد اون سو بازون على فورماسيون هذيك جو دوا ريسبكتي اللينث نتاعهم الكل تكون ايجال شنو هو مونسيون ملو اللي هي بعيد شويه على لينونسي صحيح ولا لا؟ دونك هو ديما مش يتقيد بالطول نتاع اول كلمه يدخلها الاخرين الكل لازم عندهم نفس الطول سينو ما نكسبتيو حتى شيء ايوه صحيح ولا لا؟ خاطر هنا يخلي لك ليبرتي راهو كيفاش تخدم مش ما فهمتش انا الفازه هذه. باهي هو اش قال لك on veut créer هنا un Monsieur. nom d'un nouvel article à partir de un nom de produits existants باهي sachant que ces derniers يحكي على les produits existants اللي هما réellement نحن باش نعبيهم في وسط التابلو ont le même nombre de caractères كلهم عندهم نفس اللينث نفس اللونجور صحيح ولا لا؟ اي باهي هنا كيفاش باش نتعاملوا مع السيتواسيون هذه عندي دو شوا انا يا من الاول نطلبوا ليوتيليزاتور بعد ما نطلبوا نقولوا قداش عندك من ارتيكل نطلبوا الطلب الثاني نقول له شنو هي اللونغور نتاع لي نون نتاع لي برودوي نتاعك برودوي ومن بعد جو في رومبليغ التابلو نتاعي اون سو بازون على اللونغور هذيك اللي هو مونسيوني هذا هي الشوا الاولاني صحيح ولا لا؟ Allez, راهو لي زارتيكل نتاعي اللونغور تاعهم 4 دونك ما نكتبش كان لي زارتيكل دون لو نون اي لونغور 4 والا الشوا الثاني اللي انا ما نسالوش السؤال نقول له شنو هي اللونغور نتاع لي زارتيكل نتاعي نخليه يعمر الارتيكل الاولاني يعطيني الاسم الاولاني واحد ما عنده لونغور هذيك الاسم الاولاني ريت الاسامي اللي باش يجيو بعد الكل لازمهم عندهم لونغور لازمهم عندهم لونغور نفس اللونغور هذيك اي سي بون. هنا يخلي لنا شوا réellement à travers l'énoncé هذايا on peut opter le deuxième choix اللي هو اسهل لنا زيد مش نقعد اليوتيليزاتور نطلب في برشا طلبات خلينا نطلبوا في البرودوي الاولاني يدخلوا اوتوماتيكمون ومن بعد نبدا الرومبليساج تاع التابلو نتاعي بالدوزيام كاز اللي طالع للان معقول ولا مش معقول؟ معقول اي واضح معقول. بس معقول. شنو هو ستا شوا فيه راهو الو فهمت وي معاك الو وي وي يا بابا اسمعوا في الجمعة كران اي باهي يا سيدي دونك شو يقول لي من بعد هنا le procédé ci-après a été sélectionné pour générer des propositions à utiliser dans le choix du nouveau nom donc هنا النوفو نون كيفاش باش يصير العمليه بالله سامحوني لحظه ادمت به هنا qu'est-ce qui va se passer باش يشدوا le PM choisir un entier P inférieur à la longueur du nom du produit. Par exemple, les produits نتاعي الكل اللونغور نتاعهم 6. انا كي نقول له البي نتاعي ايجال 2 معناتها من كل chaîne de caractères je vais prendre le deuxième caractère seulement le deuxième caractère. ومن بعد نجي الدوزيام كاركتير نتاع الشين الاولانيه يلا ساق الدوزيام كاركتير نتاع الشين الثانيه نتاع الدوزيام كاركتير نتاع الشين الثالثه etc. jusqu'à former une nouvelle chaîne par la concaténation des deuxièmes caractères نتاع لي chaînes نتاعي الكل. هذيك بالنسبه له هو سي لا بروميير بروبوزيسيون تاع الاسم الجديد نتاع البرودوي نتاعو نتاع الارتيكل الجديد نتاعو هو مش يكون راهو اسم جديد الارتيكل الجديد راهو ابارتيغ دو نون d'ancien article واضح ولا لا؟ دونك اي واضح. يشد ياخذ يعمل كونكاتيناسيون تاع لي بي ام كاركتير الكل نتاع لي نون دو برودوي اللي عنده ديجا اكزيستون ومن بعد تجي الحكايه اللي وحلوا فيها نهار براتيك برشا عباد اللي هي ريالمون ما يطلبش منه لاشين اللي هي الكونكاتيناسيون تاع لي بي ام كاركتير اللي هي حاجه فاسيل هنايا لا يطلب منه لي بروبوزيسيون ولا لي سوليسيون بوسيبل الكل نتاع النوفيل ارتيكل نفسروها تو بالسياسه يا سيدي يقول لك هنا procéder à la permutation spirale des n lettres obtenues pour avoir n propositions à exploiter. كيفاش هالبرانسيب هذايا؟ Le principe de la permutation spirale consiste à concaténer les différents caractères d'une chaîne de manière spirale en commençant par le dernier caractère, premier caractère, avant-dernier caractère, deuxième caractère, etc. وجي عطاو شيما عطاو التصويره هذه التصويره هذايا تراو فيها التصويره الكل التصويره هذيك يا سيدي ضيعت برشا عباد عليه خاطر كي تجي تشوف التصويره هذايا
تجي تشوف لي الأ الأو مش تشد بلاصة الأ، وتشوف لي الأ مش تشد بلاصة الدي، وتشوف لي الدي مش تشد بلاصة البي، والحيرة وين السي وين مش تمشي. Alors que هما à travers le schéma هذا ils n'ont pas bien expliqué qu'est-ce qui se passe. Par contre إذا كان tu vas suivre l'exemple اللي عطاوه اللوطة بالكل أو عطاو example هنايا اللوطة تفهم الحكاية بالضبط شنو صار. هنايا في l'exemple نتاعنا شو يقول؟ هاو عندك ان تابلو اسمه نون في وسطه 5 نون دو برودوي والبي قالوا ايجال 3. اش معناها؟ معناتها مش ياخذ لي 3 كاركتير به لا اله الا الله. دونك لو troisième caractère. troisième caractère نتاع chaque نون يشد الاو ويلصقوا للبي يلصقوا للان اتسيتيرا. il va obtenir هذايا الجمله هذايا او بي ان اف او. باهي ريتوها او بي ان اف او هذايا مش ناخذها ومش جو في باسكولي لليكرون بلون باش نفسر لكم بالضبط كيس كي سي باسي. وينو ليكرون بلون؟ يا سيدي الجمله نتاعنا نحن قلنا او بي ان اسمحوا لي لحظه او بي ان اف او اللي مش يصير بالضبط يا سيدي. هذه اللي تاب الاولانيه، هذه الجمله الاولانيه، هذه سي لا بروميير فوا، هذه كونكاتيناسيون دي troisième caractère نتاع دي 5 articles. باهي كيفاش باش يتعدى ويل فا اوبتونيغ الكلمه هذيا اللي هي او او اف بي ان. هذه شنو هو اللي باش يصير؟ كيفاش تراو فيها او او اف بي ان؟ بلي يقولوا لي ليكرون تاعي كون جو باسكول تراو فيه ولا لا؟ لا مسيو لا. شنو هو تراو تو بالضبط؟ première séance de révision résolution. اوكي البي دي اف قدامكم ولا لا؟ سامحني لحظه. لا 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 حتى على البي سي مش قدامكم. بلي لحظه سامحني ها باش نرجع بالسياسه. فوالا هذايا او او اف بي اف تو تشوفوا فيها ولا لا؟ اي انا نحب نعرف هذه او او اف بي ان كيفاش طلعها. اذا كان عرفت كيفاش هي طلعها نعرف كيفاش زاد باش يطلع الاسم الثاني، كيفاش باش يطلع الاسم الثالث، كيفاش باش يطلع الاسم اللي من بعد ما. باهي هو الساعه سكي سور بعد ما نعملوا الرومبليساج نتاع التابلو نتاعنا وبعد ما يقول لنا لو بي ايكال 3 الكلمه هذه او بي ان اف او نجموا نطلعوها نشد هذه نلصقها مع هذه نلصقها مع هذه نلصقها مع هذه مع هذه سهله على ما فيها حتى شيء. هذيك البروبوزيسيون الاولانيه نتاع اسم البرودوي نتاعو جديد. البروبوزيسيون نتاعو الثانيه هي هذه واللي نحن توا اون فا ريزودر ونشوفوا كيفاش نوصل نطلعها بالضبط. نرجع لليكرون بلون تاعي. دونك اللي هو هذه البروبوزيسيون الاولانيه سامحوني لحظه هذايا باش نكتبوني بروميير بروبوزيسيون. هذايا سي ما بروميير بروبوزيسيون. باهي الدوزيام بروبوزيسيون يا سيدي مش يجي ريتوه باش نعمل هكا او بي ان اف او. باهي الاو هذه اللي باش نبدلها عندي كيفاش نبدلها ولا باش نبدلها باهي ظهر لي ما بدلش كل. باهي الاو هذه الاولانيه الاخرانيه الاو الاخرانيه تشوف فيها الاو هذه هي مش تجي قدام الاو الاولانيه. واضح ولا لا؟ هاو نبدلوها هذايا مش تولي هكا او بي ان اف. متفقين ولا لا؟ معناتها من اف بي ان شنو هو؟ استنيني اف عادي بي ان يظهر لي مكتوب. استنيني ما هي واحدة
واحده واحده قاعدين نمشيو واحده واحده. توا عملتي هذايا طلعش البارتي الاولاني، طلعش البارتي الاولاني وي مش يمشي طلع مش يمشي للبي. البي باش تجي وين الاف، بلوتو البي مش تقعد في بلاصتها والاف تجي تحشيها وين البي هوني في البقعه هوني. معناتها لو ديرنيي كاركتير باش يجي وين في بلاصه تروازيام كاركتير. هنا صار لو ديرنيي كاركتير جا في بلاصه اول كاركتير. واضح ولا لا؟ من بعد لو ديرنيي كاركتير باش يجي في بلاصه لو تروازيام كاركتير. تولي الشين نتاعي هكا بالضبط او او اف بي اف. وهذايا بالنسبه لي هو سي ان ريزولتا جديد بالنسبه لي هو فورما سي ان نوفيل نون دارتيكل نوفيل سوليسيون. متفقين ولا لا؟ باهي صار يا سيدي. انا قداش عملت مره البيرميتاسيون هذايا نتاعي مسيو نعمل جيت باش نسألك وقتاش وقف، علاش ما كملش الان حطها بعد الاف صحيح. هذه توا قبل الاف. توا كي نرجع للسوليسيون تاعي ونلقاه هو الى اوبتوني هاو خاطر باش نوريكم السوليسيون هو وين وصل دوزيام فوالا ريت وقف هنا او اف بي ان اللي نحن ديجا وقفنا فيها بالضبط. صحيح ولا لا؟ باهي علاش وقف هونيك وشنو هي انا المرجعيه نتاع الوقفه نتاعي كيفاش باش نخدم شنو هو الكريتير نتاع لازمني يناقف هوني. هذه اللي لازمني نطلعه. باهي نبدا بالسياسه خليني نعمل لي ماركاج نتاعي باللي سامحوني خاطر هذه الانترفاس انا مش متفاهم فيها. اذا كان نجي هنا نكتب الاي نتاعي الاي نتاعي هنا اتجاه هي هذا الاي نتاعي هنا اتجاه هيا باهي الاي égale à 1 j'ai permuté avec quel caractère بلي اللي عنده العصافر عنده العصافر عنده عصافر يسكر. سكر الميكرو مان. باهي i égale à 1 هنا j'ai permuté avec quel caractère avec le dernier. صحيح ولا لا؟ permuted مع الاخراني. نمشي هذا من الحل الكاميرا والميكرو وكل شيء وانت عندك العصافر. يا سيدي هاي بهالي مش تسمع فينا. انا مش تسمع فينا. شكون؟ نسمع فيكم. اللي حل العصافر. العصافر والكاميرا تعشي هنا. ما حد في الكاميرا حتى انا سكرنا كاميرا حل الكاميرا. ها؟ أمل أكيد تلغينيو. يا سيدي باهي خلينا نرجعوا. كي تبدا الاي نتاعي تيجي على 1 جو بيرميت افيك لو ديرنيي كاركتير. هنا متفقين ولا لا؟ صحيح ولا لا؟ باهي توا باش ننقز الدوزيام بروبوزيسيون الاي نتاعي لازم ما عادش تبوانتي على البروميي كاركتير، لازم تبوانتي على قد انا هو الكاركتير ثالث. يعطيك الصحة. لازم تبوانتي الاي نتاعي هوني اكزاكتومون. معناتها الثاني ما تعدتش للثاني، اثنين ما تعدت لهاش جنب. صحيح ولا لا؟ وش تعمل هنا؟ تبرموتي مع لو ديرنيي كاركتير. صحيح ولا لا؟ وقفت العملية. معناتها انا نغزر هنايا قداش عندي من كاركتير؟ عندي 5 كاركتير. صحيح ولا لا؟ نعم ملال. مشي بلي لحظة. معناتها با 2 باش نشوفوا با 2 ولا مش 2. مازال بعلوش قلنا نعم
قلت انا يبيرميت معناها يقلب بين بلايص، ما هو قاعد جوست يحط هو مش قبلها بيرميتاسيون، هو مش انسيرسيون. بيرميت يعني. يعمل في انسيرسيون، اي موقعنا في السونس نتاع الاسم نتاعو اللي هو قال لك بيرميتاسيون سبيرال. جيست قاعد على الاسم نتاعو باهي. بيرميتاسيون سبيرال. هو قاعد غيالمون الي اون تران دانسيري. هي انسيرسيون، هي غيالمون سبيرال. باهي. هنا في قال 3 قالت صاحبتكم، قالت معناتها البان تاعي يقال 2. صحيح هو لو با قاعد يقال 2، وانا كي مش نستعمل هنايا اون بوكل ومش نعمل البان تاعي يقال 2، هنايا عندي اشكاليه اذا كان مش نستعمل البوكل بور، خاطر البوكل بور ما نجمش ينقص بالكونتور نتاعي، واتفقنا نحن البوكل كي نستعمل البوكل بور il faut jamais changer la valeur du compteur والفالور نتاع البورن ان والبورن سور. باهي نجي نخمم في كيستيون بكري تبوزيتي، علاش وقفنا اكزاكتومون بعد دو انسيرسيون كيما قال معلوش بالتسميه هذايا. هنا على خاطر كي نزيد دورة باش يولي 5 والخمسة مش بيرميتي مع الخمسه زايده، صحيح ولا لا؟ هي شاده ديجا نورمالمون الخمسه اللي هي مش تولي هي باش تقعد شاده بلاصتها. معناتها اون دوتر تيرم قداش من مره عمل بيرميتاسيون بارابور، هنا نقعد نلوج على بارابور اكوا. بارابور شنو هي الانفورماسيون اللي استعملت؟ ايش هي اللونغور نتاع الشين؟ بارابور اللونغور نتاع الشين قداش من مره قاعد يعمل بيرميتاسيون؟ قداش من مره؟ اللونجور نتاع الشين هي الموان 2. هي اللونغور مود 2 شنو؟ لا ديف 2 هي صحيتك صح. ديف 2 هنايا النومبر دو بيرميتاسيون، nombre de permutations, il est égal à longueur تاع CH نتاعي div 2. معناتها en d'autres termes هنايا وليت نعرف قداش من مره قاعده تعمل. هنايا on se basant على شنو؟ on se basant على انفورماسيون اللي هو مدها عنده في الاكزامبل. اما مش نفهم انا اسكو الريزونمون تاعي صحيح ولا لا، لازمني نقلب ناخذ كلمه اخرى. خاطر هنايا كان تشوفوا الجمله هذيا متكونه من 5 احرف، نحب نجربها على 6 احرف انا، صحيح ولا لا؟ مش نعرف الريزونمون تاعي اسكي لي كوريكت ولا لا. شنو نقول؟ يا سيدي هاي الشين دو ديبار نتاعي، الشين دو ديبار ناخذوها مثلا A B C D E F، هاكم 6 حروف، صحيح ولا لا؟ ونعمل لو ميم بروسيدي، نشوف اسكو لو ميم بروسيدي ça donne le même résultat، ça donne un résultat correct والا لا لا. باهي نجي هنايا نعمل الاي نتاعي وين مش تكون؟ سامحوني لحظه، الاي نتاعي تيجال 1، خليني نباسكولي هذايا شويه. فوالا الاي تيجال 1 هاي موجوده هنايا. دونك ça va me donner un résultat. قلنا الاف ما هو الاي تيجال 1 باش نجيبوا لو ديرنيي كاركتير بعدين لو بروميير كاركتير، معناتها لو بروميير كاركتير نتاعي باش يولي هو في دوزيام بوزيسيون. دونك باش تولي الشين نتاعي اف ا مش اف عاد، اي اف ا بي سي دي او، صحيح ولا لا؟ نضروها فيها شويه. اي فوالا هذايا الشين نتاعي كيفاش تولي. والاي نتاعي اش باش تعمل؟ الاي نتاعي باش تولي في التروازيام كاركتير، في 3 صحيح؟ في 3 الاي نتاعي تولي في 3. هاي بوانتي على البي، صحيح ولا لا؟ ونباسكولي من هنايا وتولي شنو هذا؟ وتولي الشين نتاعي جديده اف ا، هذيك تقعد لاباس عليها، واللي البي مش ديكالي، معناتها البي مش تجي هنايا، والسي مش تجي هوني، والدي مش تجي هوني، والاو تتحط هنايا. الاو تمشي في الفراغ، الاو باش تمشي قبل البي، هكاك ولا لا؟ الو اي باهي اي مسيو. باهي هذايا الاي دي قالت له توا الاي نتاعي مش تولي قداش؟ 5. اي تيجال 5. نعرفش قاعد ظاهر هنايا ولا لا؟ ظاهر
monsieur. I est égal à 5. 1, 2, 3, 4. Vraiment, مش حركتي بالسيف. الاي égal à 5. هنا اش باش يعمل؟ باش يجي دي يحط قبل السي. معناتها اون دوت تيرم مش تظهر لي كان بيرميتاسيون. دونك باش يولي التكست نتاعي فينال اللي هو اف ا او بي دي سي. وهذا هو الريزلت فينال. ونقف هنا جمله ما عادش نقدم حتى طرف. دونك réellement le nombre de يعني كان نحبوا نسميو كيما ليكزارسيس دو بيرميتاسيون نتاعو ولا كيما قال جيسر بكري لو نومبر دانسيرسيون اللي هو ريالمون صحيح هو سيت ايغال اكزاكتومون لو لونغ دو سي اش نتاعي ديف 2. خاطر هناك نغزر عملت مره اي ايغال 1 2 اي ايغال 3 3 اي ايغال 5 pour obtenir le résultat final نتاعي اللي هو هذا. واضح ولا لا؟ باهي هنايا هذه pour obtenir une seule possibilité واحدة برك ونافيشيها هذه البوسيبيليتي هذه نافيشيها للسي ليوتيليزاتور نقول له تيان هاو اسم الارتيكل نتاعك او اف بي ان ومن بعد ناخذ هالاو او اف بي ان هذايا نعاود نعمل عليه نفس الحكايه ثاني مره جو في اوبتونير ان سكون نون والسكون نون تاعي جو في زاد كيف نعمل عليه نفس البروسيدي بور اوبتونير ان تروازيام دون. ونحن كي نغزروا لها لوجيكمون كل مره قعدنا نسيري في الحرف الاخراني قبل هذا واتسيتيغا ان مومون دوني ماهوش نرجع للاسم نتاعي الاولاني. صحيح ولا لا؟ الو اي صحيح معاكم سو. معناتها ريالمون هالبروسيدي اللي نحن حليناه هوني هذا كيفاش قاعد نعمل في البيرميتاسيون تاع السيركولير مش نقعد نعاودوا حتى لين نعاود نرجع للو بوين دو ديبار نتاعي. يشوفي عاودت رجعت للو بوين دو ديبار نتاعي هنايا je suis parvenu à dévoiler les différents noms possibles de mes articles. نافيشيهم متفقين ولا لا؟ سي بون سي بون. مش تنجم تعاود اللي قلته من اخر مره ما سمعتك صوتك تقص خاطر. Réellement le procédé اللي حكيت عليه و vérifie tout pour une longueur de chaîne paire ou une longueur de chaîne impaire ou tout il est correct لان réellement le nombre d'insertions تاعي ولا de permutations انتم تحبوا اذا كان vous voulez respecter l'énoncé اللي هو ça serait égal exactement à la longueur de la chaîne نتاعي ديف 2. Le nombre d'actions que je vais faire pour faire les insertions c'est égal exactement le nombre de longueur de ma chaîne نتاعي ديف 2. هذو نعملهم pour obtenir une possibilité de nom d'article. Une possibilité. من بعد اش باش يصير؟ هذه possibilité الاولانيه ولا لا؟ او بي ان اف او قال لك يا سيدي الارتيكل الجديد نتاعك ينجم يكون اسمه او بي ان اف او. ومن بعد خدينا او بي ان اف او عملنا عليه هذا الكل لي بيرميتاسيون هذوما الكل بدينا منا عملنا هذه اللي جوست اوبتونير الفورما هذايا نقول له او اف بي ان هو لا دوزيام بوسيبيليتي دو فوتر نوفيل ارتيكل. ومن بعد اش باش يصير؟ باش ناخذ او اف بي ان هذايا نجيبها هنا ونعمل عليها دي بيرميتاسيون سيغتينمون اي فا مي دوني اون اوتر سوليسيون نقول له هاو التروازيام وبعد التروازيام نشدها ونعمل عليها دي بيرميتاسيون نقول له هاي الكاتريام وبعد الكاتريام نشدها ونعمل عليه دي بيرميتاسيون نقول له هاي السانكيام والسانكيام نو كي باش نشدو ونعمل عليه دي بيرميتاسيون باش نعاود نرجع لنفس الجمله هذه نفسها. دونك à ce moment-là je dois m'arrêter. متفقين ولا لا؟ متفقين ولا مش متفقين؟ حاول نشوفوها نحن في الفيديو. باش نعرفوا. معناها on s'arrête وقت اللي نرجع لنفس الشيء ولا après 5 permutations؟ هو 1 2 3 4 5 هنايا في الكا هذا هاي جات 5 بيرميتاسيون. هما علاش 5 بيرميتاسيون باش يصيروا؟ ان موان 1 بيرميتاسيون هي هو ان موان 1 معناتها اللونغور نتاع الشين نتاعي موان 1 هي خاطر الاولانيه في حد ذاتها خاطر كان تعمل انيم بس ترجع للاول. الانيم صحيتك الانيم ترجع للاولانيه بالضبط. علاش عملنا ان موان 1 خاطر ريت الاسم الاولاني الي اوبتوني مش بالبيرميتاسيون بالكونكاتيناسيون بلوتو. الاولاني بالكونكاتيناسيون ومنه هو خرجت الاربعه الاخرين
منه هو خرجت الاربعه الاخرين. فهمت كيفاش؟ باهي. دونك هنا اش باش نبداو؟ بالسياسه ونبدا نخدم في البروغرام تاعي. ساشون هو هنايا كي نجي نشوف توا وضاح البروغرام تاعي وعارف اكزاكتومون انا كيسكو جو في فير. كي نجي نشوف هنا يقول لي في الاكزامان هذا يقول لي ترادوير لالغوريثم نوميناسيون اون باسكال اي اجوتي. لا تفصلش الميكرو الو سي بون. فما شكون يتنفس الميكرو. باهي هنا ايش يقول لي ترادوير النوميناسيون اللي هو راهو مش كل عام راهو يجيبوها الحكايه هذه، نجموا يجيبوها لا. اش عملوا هنايا؟ جابوا اون بارتي دو كود هيا ان بو دو بروغرام اسمه نوميناسيون وجاو قالوا اعملوا تراديكسيون باسكال. لشكون هذايا راهي ديستيني اللي معايا مش صوتك قاعد يتقص. سي بون هكا سي بون. الو ايوه باهي سامحوني لا يسيبو خاطر عمل الغبتور وعاود تقلب. باهي لا اله الا الله. فوالا كانوا عمل الغبتور وعاود تقلب خاطر تعرف علاش مو مقسمها هنا نص ساعه. الو خاطر ماهوش جراتوي راهو إليميتي بعد شنو خاطر خرجت لي انا قبيله راك زدت دقائق إليميتي هذيك باش نقول لك حطينا حطوني إليميتي ولا حاجه هكا. باهي حبيت نقول لكم اكزاكتومون. باهي هاي يا سيدي ايش نعملوا هنايا غيالمون هذا عطى ان بو دو بروغرام وطلبنا باش نعملوه اون باسكال اللي هو هذايا راهو غيالمون يطلبوها باش يعاونوا به العباد اللي ما عندهم حتى شيء نيفو انفورماتيك اللي هو باش نعملوا كوبي هنا كوبي فورماتينغ باش نكوبيه بوغ الي بلو فيت ماشي نعملوا كولي اللي هو هذايا لو بو دو بروغرام اللي هو ميدو. قاعدين تقدروا الباسكال نتاعي ولا لا؟ مازال لا مازال شارجي قصت عليه ظهر لي مسيو. لا وهكا سي بون مازال يا اخي ما عندي سؤال. تو نتسمع وتعدينا للغيونيون اللي بعد عشان نكتب ليش لا ها عندك فيها الغيونيون اللي بعد اش عندك فيها؟ باهي سي بون اي اوكي. دونك هذه باش نخليها قديمه باش نبدا نكتب البروغرام نتاعي. دونك باش نعمل بروغرام هنايا بروغرام سميه نوميناسيون باش نعمل هنايا يوزز وين سيرتي نتاعي وهذه نورمالمون انتم عندكم حاجه سهله على الاخر ما عادش تحلوا فيها اون تراديكسيون بيت نتاع الالغوريثم. دونك شي يقول لي هنا écrire donner le produit lire n دونك باش نعمل رايت ونجي هذا تو سامبلومون كونترول اكس كونترول في ريدلين اش قال هنايا ريدلين ان. دونك هنايا دوكو نلقى روحي غيالمون خدمت اون فاريابل كو جو في ديكلاري هنا باش نعمل فار ان دو بوان انتجر الناحيه هذه الليني هذه الناحيه باش ما نغلطش. من بعد قال لي هذايا فوق اي دو ان ا ان اكريغ هذايا سي بور رومبليغ التابلو نتاعو اللي سماه هو نو. دونك باش نجي هنا نعمل الفورم تاعي هذايا الكل تقولش علينا اكريتور تراديسيونيل نتاع الباك نتاعنا نتاع البروغرام القديم نتاعنا بلوتو واللي هو راهو ينجم السنه في الحكايات اللي صاروا ينجموا يجيبوا حاجه هكايا باقي معناتها تعطيك انا الالغوريثم نقول لك اعملوا تراديكسيون تاعو ومن بعد ديفلوبي نتغير. دونك هنايا فور اي دو بوان ايكال ان تو دو الغلطه اللي يعملوها برشا عباد يجي يعمل تراديكسيون ديريكت يعمل هكايا رايت دوني لو نيميرو دو برودوي كلنا نهزها كونترول اكس كونترول في numéro de produit
بوان فيرغول ويجي يعمل هنا ريدلين نون دو اي كونترول اكس كونترول في معايا ولا لا؟ اي الغلطه اللي تعمل عند برشا عباد اللي هم يعملوا تراديكسيون هكايا ينساو اللي تحت الفور فما دوز انستركسيون زوز دوكو ينساو ما يحطوش البيجين والات هذايا رد بالكم تنساوها لازم نحطوا البيجين هنايا ونحطوا الات مش نقولوا راهو تو فا اكزيكوتي هل لي دوز انستركسيون هذوما اترافيغ انستركتور هذايا فوق سينو راهو يخدم كان بالرايت هيد كاهو هذيك هي الوحيده اللي اكزيكوتيها ان فوا متفقين ولا لا؟ باهي عندنا حاجه اخرى هنا استعملنا ان نوم دو كونتور اللي هو دو تيب انتجر دونك نرجعوا هنا نعمل اي انتجر ديكلاريه واستعملنا زاد حاجه اخرى اللي هو النو هذايا اللي تابلو بتاعي دونك باش نعمل هنا دو بوان ونجم نخدم بالتراديسيونيل نتاعي اري من 1 دو بوان حتى لو سون اوف ستريم هذايا راني نحكي على انسان عادي ما عنده حتى معناتها جوست محصول في لي انفورماسيون نتاع التروازيام اني هكا هو كيس كي بو فير من بعد مش يجي هنا البروك سبيرال يجي كوبي هذايا الكل كونترول سي ويجي يعمل هنا بروك سبيرال وهذايا الغلطه الثالثه اللي هو نورمالمون هذه سكين بروسيدور اللي مازالت ما ديفلوبيتش اما طالبها في البروغرام اسمها سبيرال في الباسكال ما يعطيلهاش كلمه بروك لازم ينحيها كلمه بروك دونك يجي هنا وينحي كلمه بروك هذايا زاد ما تنساوهاش غلطه موجوده ومن بعد يعمل فانوميناسيون اللي هي الاند نتاعنا اللي هي فانوميناسيون ويجي نفسخ هذا الكل ويولي هذا البروغرام ولا لا ريبونس على لا بروميير كيستيون دوموندي هنايا هذه هي لا ريبونس نتاع الكيستيون ترادوير l'algorithme نوميناسيون اون باسكال ياخذ عليها 4 بونتو اذا كان كتبها هكا متفقين ولا لا؟ باهي نحن هذه الكل هذا الكل مش نديفلوبيوها اوترومون نحن عاملين نحن محضرين هذه الانترفاس باهي مش مشكل نجيو هنا يقول لي transformer la séquence 1 et 2 en un module et ajouter les contrôles nécessaires شكون هم السيكونس 1 و 2 هما السيزي هما هذايا السيزير هذايا والدو اللي هي السيزي والكونكاتيناسيون لا والمومبليساج مومبليساج واضح ولا لا؟ نحن ديجا محضرين نحن الانترفاس ريت هنايا ما باش نجيو نديفلوبيوها ريت السيزي هذايا ما باش نجيو هنا في الانترفاس نتاعي جو ديفلوب ما بروسيدور نجي نقول له هنا سي لا بروسيدور سيزي وهنا سكيل فو با اوبليي واللي هي تتنسي حتى ساعات العباد تعرفها يكتب ديريكتومون يزر يعمل اند بوان انتجر ويبدا يكتب في البروغرام نتاعو وينسى ما يحطش هنا كلمه فار وهنا البروغرام يمشي كوريكت اما الغير في الاكزيكيسيون الحوايج ما تظهرش كوريكت علاش؟ خاطر هو صحيح قاعد يطلب في السيزي في الان ماهوش قاعد يرجع فيها اللوبجي هذايا اللي هو سي ان اوبجي شنو الان هذه بارامتر شنو بارامتر شو اسمه؟ فورمال دونك نجم نسميه حتى اكس نسميه اللي نحب واضح ولا لا؟ ها مش خليه اكس دونك باش نعملوا هنا فار اكس ما ننساهاش ونجي هنا نعمل البيجين نتاعي نعمل الاند نتاعي ونرجع لك البود البروغرام نجيب هذايا اوب كونترول اكس ولا كونترول سي ونجيب نحطها هنا في البروسيدور نتاعي سي سي باهي هنا قال لي زيد لي كونترول دو سيزي اللي مطلوبين هنا ريسبكتون لي كونترول نيسيسير قال لي شي ها نعم باش نسألك بالله معناها الترادكسيون تاع النوميناسيون لازم تكون وحدها على جنب هو ريت ما قالهاش هنايا معناتها غيرمون اللي ماهوش لا يا جاسر هو كتب لك وحدها باش يفسر لك اللي العباد اللي ما تفهمش حتى شيء من الانفو كان تكتب هكا تاخذ 4 بونتو فوالا تاخذ العمليه اما احنا باش نديفلوبي وكل شيء وانت كي مش ديفلوبي دو توت فاسون معناتها انت quand tu vas attaquer le problème tant qu'il ne t'a pas demandé d'enregistrer في deux fichiers différents انت هذه الكيستيون بالنسبه لك انت حتى شيء نقص ديريكتومون هوني تبدا تخدم فهمت كيفاش؟ فهمت؟ هذه الاربع بوت تولي انت عندك دوفيس ماخذها
وانت ديفلوبي في هذا معناتها ربحت الوقت نتاع البارتي هذه. فهمت كيفاش؟ نعم اي فهمتك مسيو. خاطر مسيو كان نخدمها ونخدم البروجرام معناها كل واحده واحد. خاطر ما طلبش هنا، ما طلبش. فما مثلا اكزامان، فما باك براتيك طلبها، قال هذايا سجلها لي في فيشيه وهذايا البقيه الكل سجلوا لي في فيشيه. المره ذي ما طلبش. فهمت؟ داكور. اون دوتر تيغ معناتها لازم تقراه لانه سيكتير مش تعرف هو ايش يحب بالضبط. داكور مسيو. نجم مثلا يطلع علينا في بروجرام شنو؟ باش تقعد تسيزي كيما هي، مش نعملها بروجرام برانسيبال تقعد تسيزي محطوطه غادي معناها مش نعملها بروسيدور. قالوها زاد مره خلي لي السيزي مكتوبه هكاك. فما مره زاد طلبوها هكاك. دونك انت ريسبكتي له لي دوموند نتاعو، انت ما يقلقك حتى شيء، انت اللي تعرفوا اكثر من اللي هو طالبه معناتها. فهمت؟ ما تقلقش هذيك الحكايه. واضح. فهمت؟ اما هو ما طلبهاش وانت خليته تولي حسابها. فهمتوا اللعبه وين؟ الو. اي سي بون. ديما انت في مخك راك باش تخدم كل شيء موديولير. هذيك شنو في مخك، الا اذا كان هو اجبرك كهو. باهي يا سيدي نجيو لي كونترانت اللي هو طالبهم هنايا. اش قال لي؟ il est recommandé de limiter la taille des éléments du tableau non à 10 caractères. معناتها لي نوم تاع التابلو نتاعي لي زارتيكل نتاعي غرو ماكس يوصلوا 10 كاركتير. باهي هنا traduire l'algorithme nomination, on a un programme Pascal et ajouter les déclarations nécessaires, puis enregistrer le programme dans un dossier de travail. On a seulement non zéro. معناتها هذا انا ريالمون اللي خدمته الكل، باش نسجلوا كونترول اس في حاجه وين هو كونترول اس باش نسميه نون زيرو. هذا باش نسميه نون زيرو والاخر باش نسميه نون. هاو طالبها هو ريتها. باهي لا اله الا الله. باهي شو قلنا لنا هنا دون سو موديول نتاع السيزي نتاع تاي نتاع التابلو. ajouter les contrôles nécessaires pour que n soit un entier de l'intervalle 3 ل 20. سهله على الاخر. باش نجي هنايا باش نزيدوا الريبيت نتاعي. ريبيت انترودوير هذوما الكل. انت الان نتاعي ما بين 3 و 20. وهنا جو دوا فيغ اتونسيون، لازمني كي نبدا نكتب يبدا مخي يعفق مني. انا ريالمون هالبارامتر فورميل ملي كان ان بدلته اكس معناتها اون دوتر تيرم مش نقول له ريد لين ما عادش ان، مش نقول له ريد لين اكس. لازمني كي نكتب ديما نبدا في مخي شنو قاعد نعمل بالضبط. دونك الاكس نتاعي هنايا قال لي لازمها ما بين 3 و 20. فما اون اكريتور اللي هي تكتب اكس ان 3 2 بوان ل 20 واللي هي اللي كوريكت. اما اللي ديكونسي دو بريفيرونس الاكريتور هذايا نبعد عليها ونكتبها اوترومون خاطر تنجم تعمل لي دي بوغ في وسط البروجرام باسكال نتاعي. هذا باين نكتب له الكونديسيون نتاعي الاولانيه الاكس نتاعي اللي سوبيريور ل 3 اند الكونديسيون نتاعي الثانيه اللي هي الاكس نتاعي انفيريور او ايغال لل 20. هذايا سي ما دوزيام كونديسيون. هذايا السيزي نتاعي كونترول اس نسجل على روحي. من بعد شو يقول لي le nom d'un produit doit être une chaîne formée de 10 lettres majuscules. باهي le nom d'un produit soit une chaîne formée de 10 lettres majuscules. باهي هنا يسامحوني لحظة خاطر فما مشكلة. الآن بين الآن مش ديس تولي وقتها. شنو؟ الآن تولي ديما ديس. ليه؟ لونجور كاين وفيكسي لونجور 10 قلت لونجور نتاع اعذر هو من شيرة إلى لونجور تاع الشين دي. فوالا الشين نتاعي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هنا فيكسيهم الان هي النمبر دو شين. فما ان شين وكل شين. سي بون بالضبط. كل شين 10 كاركتير بالضبط. هاو ريتها كل شين 10 كاركتير بالضبط. باهي سهله ياسر العمليه. باش نجي هيك البروسيدور هذيك نتاعي سيزي بروسيدور نتاعي رومبلير. باش نجي زي كونترول سي باش نبدلها هذايا رومبلير. نجي هنا نعمل فار التابلو نتاعي باش نسميه تي de type tab point virgule n de type integer. هذوما لي دوز انفورماسيون اللي انا حاشي بيهم pour pouvoir remplir un tableau T. ديما نعمل طله
على لابيل نتاع البروسيدور نتاعي باش نشوف اسكو البارامتر الاولاني دو تيب تاب كيما البارامتر الاولاني والبارامتر الثاني كيما البارامتر الثاني والا لا. ديما نرجع للحكايه هذه. نجي نعمل هنا البيجين نتاعي، نعمل الاند نتاعي، ونرجع لك شنو كتبه هو بكري اللي هي هذه الفور، نعمل لها كونترول سي ونجيبها كلها نسقطها تسقيط هنايا. باهي هنايا الفور هذايا اللي هي تستعمل ان كونتور اي اللي انا صحيح بكري في نون زيرو حطيته هنا اون طونك اوبجي جلوبال خاطر ما عندي حتى ابيل دو موديول، بلوتو عندي هالموديول هذا اللي هو ماهوش ديفلوبي اصلا هنايا. باغ كونتخ في النون زيرو في النون 1 هذايا البروغرام نتاعي ديفلوبي الاي ما استحقيت لها كان في الغومبليساج. دونك هو باش عباد يجي هنا في او نيفو ديكلاراسيون دي زوبجي جلوبو يحط فيرغول اي كوريكت، راهو مش كوريكت تمشي ولاباس عليها. اما لو بروبليم شنو هي؟ الاي هذيا مش تستحق لها مريره مثلا في الغومبليساج. هي الاي هذيا صحيح باش تستعملها لها كان في الغومبليساج، اما زاد حتى في السيزيف ولا في شاج ولا في ان اوتر تريتمون وانت ما تستعملش فيه الاي. هالاي هذيا مش تقعد ديما موجوده ابارونت او نيفو دو لا ميموار سنترال. تقولش عليك انت ضيفتك يا جماعه وجيت عيطت لواحد مش يسرفي لك ساعه من زمان ماكله. سي السيد هذا اللي مش يسرفي ساعه من زمان من اول الحفله لاخر الحفله هو مدد وجهه، الوغ هو مش يسرفي ساعه من زمان بركه، اللي هي نورمالمون الحكايه ماهيش معقوله. ماذا بيا يجي يمد وجهه كان فك الساعه هذيك يسرفي يخدم خدمته ويمشي يروح على روحه. موافقيني ولا مش موافقين؟ لا كاستيون اي باهي دونك نحطها في الفار الفوق كهو ما حطوهاش اللوطه. ديكو ما حسيتش باش نحطها الفوق، باش نحطها الفوق حتى كي مانيش نستعملها باش تقعد موجوده في الميموار سنترال. ماذا بيا عيط لها elle se crée juste au moment de son utilisation. اش معناها؟ انا باش نسحق لها في الغومبليساج ولا لا؟ نعمل هنايا var ولا تسمى فاريابل لوكال جوست الغومبليساج، نعمل اي دو بوين انتجر هنايا بوين فيرغول. متفقين ولا لا؟ سي بون. بعد ما نفهم الغومبليساج هذا الكل الاي نتاعي elle va être libérée en tant que case mémoire، ما عادش موجوده جمله سي وفات ليوتيليتي نتاعها وفات لو بوزوان نتاعها، ما عادش نستحق لها زيد باش تقعد تبوري لي الميموار سنترال. متفقين ولا لا؟ سي بون. الو اي مسيو. اوكي يا سيدي. دونك الاي نتاعي هذايا تولي هذايا الديكلاراسيون تاع لي زوبجي لوكو نتاعي. راهو شكل هنايا déclaration objet locaux. هذه البارتي نتاعي. في البروسيدور اللي قبلها ما استحقيتش الفا بوغ اون سامبل ريزون، ما عندي حتى اوبجي لوكال باش نخدم عليه. بلوتو هو عندي اوبجي لوكال باش نخدم عليه اللي هو الاكس، اما هو ستان اوبجي لوكال عنده بريفيليج اكثر من ان اوبجي جلوبال اللي هو بارامتر فورمال وديجا il est défini au niveau de l'entête. دونك زايد باش نعاود نديفينيه في الفار، وحتى كان نغلط ونديفينيه هو في الفار نجي نعمل هكا فار اكس دو تيب انتجر ونجي نكومبيلي البروغرام نتاعي. تعرف باش يقول لي فاريابل دوبليكي موجوده هوني وهوني ايغور. دونك لازم ديفينا مريره بركه. متفقين ولا لا؟ يا سيدي نرجعوا لك الغومبليغ هذيك نتاعنا. الغومبليغ عطاني هنا دو كونترانت. الكونترانت الاولانيه على لي زيليمون دو مون تابلو اللي انا مسميه تي هوني وهنا مسميه نون. يا هذه نبدلها بالتي يا هذه نبدلها بالنون. انا وشنو نحب؟ خلي هذه نخليوها نون ونجي هنايا نكتب هنايا نون دو بوين دو تيب تاب باش نريسبكتي واحد. الكونترانت الاولانيه اللي عطاها لي على النون دو اي معناتها على النون تاع تاعي هو لازم اللونغور نتاعهم ايكال 10. دونك لي دو زوردر هذوما مش نقعد نكعر وين ريبيتي فيهم. دونك باش نبدل البيجين نتاعي بكلمه ريبيت والاند نتاعي باش نبدلها بكلمه انتل. بليسكو ريبيت والانتل هي في حد ذاتها en tant que structure elle permet de limiter les instructions نتاعي. دونك j'ai pas besoin de mettre les beginners خاطر كل ستركتور ريبيت تبدا بكلمه ريبيت تبدا بكلمه انتل اللي هي تحصل ديجا لي انستركسيون.
ونجي اكثر من هكايا انتل شنو هو؟ انتل لونغور دو نون دو اي دونك لانف دو نون دو اي نتاعي تكون اكزاكتومون ايغال à 10 caractères. And شنو هو؟ and deuxième chose لازم النون دو اي نتاعي كل كي نحكي نون دو اي نحكي هنا على كاس في وسط شين دو كاركتير. كل كاس في وسط هالشين دو كاركتير. الشين دو كاركتير هذيك elle doit être écrite en majuscule. صحيح ولا لا؟ دونك هنا ايش باش نكتب؟ and شنو هو؟ and نعملو فونكسيون. علاش نعمل فونكسيون؟ علاش ما نجمش نكتبها كونديسيون هوني ساهل؟ نحب نعرف يعني علاش. انا باش نتستي الحروف الكل راه. صحيتك خاطر سي با ان تريتمون سامبل. جيت ولا شويه خاطر شنو؟ خاطر سي با اون انستركسيون. سي نجمو نكتبوها. شنو؟ سامحني. مسيو نجمو نعملوها. نجم يا خاي تكمل غدوه. نكتبو اند لا نكتبو اند نون اي ان لابكيس ما نجموش خاطر زد. علاش؟ ها مش نقول خاطر مش نون دو اي هي شين كامله. لازمني كالشين هذيك نفرتها. لي نون دو اي دو 1 بعديك نون دو اي دو لا نون دو اي باش يقعد يتستي بالحرف بالحرف. حتى شي دي صحيح. دونك زايده دونك هنا ماذا بيا نبعث اون فونكسيون فيري. نعم انا في الدفوار اللي فات دي جبناه تي ديما يظهر وانا قلت لكم راهو ايش في الدفوار جاتنا في الدفوار. لا صعبالك يا سي. راهو لي باك راهو في الدفوار عملت هكاك مسيو سبتي ساعه خاطر هي مامون يا مامون دوني لازم واحد رجعوا الكرسي يعمل ميزان ما نقفش اسمه رجعوا الكرسي. لا يا سيدي and vérif non de i. يا سيدي and vérif non de i هذه فونكسيون سميناها فيريف فونكسيون باش نديفلوبيها. بولين باش ترجع بولين كي نكتب هكا كاني قلت vérif non de i égale à true. c'est la même chose. true. c'est la même chose. هذه بالضبط كاني كتبت هكا. وي كاني عملت هكا vérif non de i c'est كيف égale à true. يا سيدي نجي ديريكتومون نطبع. شنو هو؟ الو حط كونتر بارونتيز. هذه بارونتيز ليه سي بون. علاش؟ لا عادي هذه تتسمى اكسبرسيون واحد. هذه خاطر هنا اونسومبل دو اوبيرون ديال ان اوبيراتور. هذه تظهر اكسبرسيون واحد نجم ما نحطش بارونتيز عليه. باهي تو باش نديفلوبي الفيريف. باش نديفلوبي الفيريف هوني نديفلوبيها في الليميت 31 نبدا نديفلوبيها ولا وي بالضبط. الفيريف هذايا باش نديفلوبيها نجم نبدا نديفلوبيها. شنو هو؟ ما سمعتكش. Une fonction vérif que je vais développer, est-ce qu'elle peut être développée à partir de la ligne 31 هاي ligne 31 لا مش لازم قبل. عليه قبل باش نرجع لها خاطر باش تشوف هذيك نستعملوا فيها في الموديول غومبلي. يعمل لابيل خاطر لو ابلون هو باش يطلع لفوق ويلوج. صحيت. عاد حاجه قدام لو ابلون في واحد يعيط العبد ديما لازم ضرب لي الوليد. لو ابلون ديما لازم يكون تحت لو ابلي. دونك نجي هنايا نعمل دي زونتين تاعي et je commence par la fonction تاعي développement تاع la fonction vérif. donc نعمل vérif le nom de i نتاعي هنا ça représente réellement une chaîne. donc نعمل vérif هنا s ch string. ها ناخذوا على خاطر ch de type string وهنا ça string et ça va renvoyer une réponse booléenne. نبدا البيجين نتاعي. يا سيدي انا نعلمكم حاجه قلت لكم tout ce qui est vérification. tout ce qui est vérification quelle que soit شنو هي لا vérification فما ستركتور بالمستحيلات
نستعملوها فيها. ريبيت البور عمرنا يعطيك الصحه، البور عمرنا ما نستعملوها في الفيريفيكاسيون. يا ريبيت يا وايت. ريبيت نبدا نخدم بالريبيت، نجي نكتب فورم، فما فورم نكتبها تحت الريبيت نقلبها وايت اللي هي شنيا؟ ريبيت تحت منها شنو؟ علاش ما نجموش بالبورة؟ البورة سهلة ياسر. انا همشي يقعد يفيريفيك الناس الكل هو يخرج. وفي البور تتبدل لك لو كيف الاخر معناه تنجم تقعد تتبدل لك حسب اخر حرف. ينجم كل شيء غلط وحرف في الاخر تصيح دونك يحسبوا لك كثير. فوالا هاو عندك بليزيور ريبونس، عطاوك بليزيور ريبونس. انا مش نعطيك حاجه لوجيك ياسر. انت في الخزانه نتاعك نقول لك بالله شوف لي تلقى الخزانه نتاعك توصل 10 ستاجير، نقول لك بالله شوف لي فماش ماريو لابيض في الخزانه نتاعك. انت كي باش تلقى ماريو لابيض في الديتاجير الاولانيه سا سخي بيت دو كونتينيي لا ريشيرش في لي زوت ديتاجير. سي تغير سي بون. البور تخليك تكمل تشوفهم الكل. واضح. فهمت كيف؟ ديما خمم بحاجه بالكوتيديان، ديما اعمل لي زوم بالكوتيديان. يا سيدي دونك نبدا هنا البيجين نتاعي. مش نعملوا لي ريبيت نتاعي، نبدا بالسياسه. دونك عندي هنا ريبيت ريبيت باهي انتر. باهي انا كاسكو جو فيريفي اوزر كتبت ستركتور ما كتبت حتى شيء ياخذ، ما بديتش هكا بديت بالسياسه. اول حاجه لازمني نبوانتي على البروميير كاركتير، معناتها الاي نتاعي المفروض تكون في وسط 1. اذا كان الاي نتاعي ندخل بها 0 اي دو بوان ايكال ا 0 من الاول. دونك لازمني اول ما نجي هنايا نعمل اي دو بوان ايكال اي بلس 1 باش نحضر لو بوينتور نتاعي pour pouvoir se positionner au niveau du premier caractère de mon CH ولا في الان. من بعد نعمل une variable OK. Le variable OK هذايا il y aura à l'intérieur la sauvegarde de la réponse à cette question. Est-ce que CH de I in appartient à l'ensemble des majuscules. 2 points Z. Est-ce que SCH de I نتاعي موجودة في الانترفال هنا؟ هو مش يقول لي اي ولا لا true ولا false. La réponse true ou la false, je dois la récupérer et la sauvegarder dans la variable que je vais nommer OK. Donc OK بتاعي باش تكون في وسطها يا true يا false. في النيفو هذايا برشا عباد يغلطوا. كيفاش يغلطوا؟ يجي يقول لك OK 2 points égale upcase de CH de I. هنا لا كيستيون نتاعو راهي تبدلت، راهو ما عادش لا كيستيون شوف لي الشين نتاعي في وسط دي كاركتير ماجيسكول، لا هنا الكيستيون نتاعو شوف لي الكاركتير يكونوا الفابيتيك دي ليتر دي كاركتير الفابيتيك اكزاكتومون، معناتها كو سوا ماجيسكول ولا مينيسكول ما يهمنيش، اما على شرط يكونوا الفابيتيك. واضح ولا لا؟ راهي ابكيز مش ديما كيك الله سقط تصير. دونك هذا تنحى منها، هذا تنحى من هنا. هنا لازم اوبليغاتوارمون سي اش دو اي من غير ما نعمل لها كيس تكون محصوره ما بين ا و زد، كون ا و كون زد. دونك نقعد نمشي هكاكا جوسكا يا اوكي نتاعي ولات في وسطها فولس، ايكالا فولس اللي انا كنت نجم نكتبها اوترومون. هذا كنت نجم نكتب له انت نوت اوكي نوت اوكي، والا او بيان اور الاي نتاعي تقدم هي ما في الان من الاول ونفيريفي ان وبعد تمشي للدو ونفيريفي الدو اكسترا حتى لين تبوانتي على الانيام كاركتير ونفيريفي لو انيام كاركتير. معناتها جوسكا الاي نتاعي est égal à la longueur de ma chaîne, le énième caractère, à l'intérieur de CH. هذه la possibilité ولا l'écriture الأولانية اللي يعملوها العباد. فما une deuxième écriture. باش نجيبها هنايا. فما une deuxième écriture CTRL C. باش نجيبها هكا. اللي يقول لك ما نبداش الاي نتاعي من زيرو، نبدا الاي نتاعي بلوتو من 1. اللي يبدا الاي نتاعو من 1 راهي هذايا ولات لازماش تحط هوني، يولي يعمل لا فيريفيكاسيون ومن بعد يحضر الانستركسيون اللي تجي بعدها اي دو بوان ايكال
2 points égale à I plus 1. وهنا réellement قاعد يحضر في une valeur ولا une position du pointeur. L'instruction اللي باش تجي من بعد هذا إذا كان جاء معناتها يلقى روحه كي فيريفا الإي تيجال ان le énième caractère. هنا مش يعمل I reçoit I plus 1 معناتها il va pointer على n plus 1 caractère. Donc à ce moment-là pointe على un caractère زائد par rapport à la longueur de la chaîne. Donc, تولي هنا or I égale l'un de CH plus 1. Pointe à la caractère Z. À ce moment-là, il doit sortir. Regardez le كل مش نحطها en commentaire. هذه الدوزيام solution. D'accord. Monsieur, une question. بابا تفضل. انتل اوكي ايجال فولس. علاش حطيناها كومون حطينا بارونتيز؟ يا نكتب هذه يا نكتب هذه يا نكتب ايجال فولس. واحده منهم. تكتب فولس نوت اوكي خاطر في هذه معناتها هذه راه. بالي. سي كيف. سي بون داكور. اي سي بون. تبقينا سي بون. الحاجه توا اللي اي سي بون. فما حاجه تنسى برشا اللي انت راهو كي تخدم دون اون فونكسيون راهو لازم تي روتور لو ريزولتا. دونك دو كو تجي اسم الفونكسيون هذايا تعمل هكا فيريف 2 بوان ايجال اوكي. هذه تنسى عند برشا عباد ويمشي له كل شيء سي بون اموره مريقله ومن بعد يقول لك اش في الريزولتا ما خرجليش بيان كوم. هذه هي لا رياليزاسيون نتاع لي دو بو نتاعنا نتاع البروغرام اللي هما سيزي والمون. نعمل مش لازم ندكلاريو هذيك. اي في الفيريف لازمني نديكلاري حتى وين هاي باش نعمل كوبي كولي. هنا باش نجي نديكلاري الاي نتاعي والاوكي نتاعي زوز. دونك باش نعمل كونترول سي باش نجي هنايا كونترول في. دونك الاي نتاعي دو تيب انتجر اي اوكي نتاعي دو بوان دو تيب بوليان. كونترول اس. هذا شنو نجم نديكلاري. يا سيدي نرجع لك لي نونسي نتاعي. بلا عندي سؤال اخر. اي مسيو. نسمع فيك. بون في الاخرى في اللي عملناها من الاول بالكل. انا هاي نون زيرو. في النون زيرو هذيك. علاش عملت نون ري ما عملتش من فوق تيب وكل. فوالا انا حطيتها غادي. فوالا هنا ما هذه سي اون ديكلاراسيون دو تابلو دو لا فورم تراديسيونيل. صحيح ولا لا؟ اللي هي سا سري اون ريبونس بور كيلكان اللي هو ريالمون. انا حكيت هنا كي ديفلوبيت الموديل هذا كامل حكيت على انسان اللي هو بسيط جدا في التفكير نتاعو واعل في تسكير البروغرام تاع التروازيام اني. دونك ريبونس باغي كيما كي يخدم عليها المتن نتاعو. وفما شكون يجي ما يكتبلكش هذا يطور في الافكار نتاعو ويجي يكتب. سامحني لحظه هكا يجي يكتب هنايا نون دو بوان دو تيب تاب ويجي ديكلاري فوق ان تيب تايب ايجال تاب ايجال سامحني ويجي يكتب هذه الكل والزوز اصحاح. تبقى اللي مش يخدم بالموديولير ليكريتور هذه بالمستحيلات تنجم تخدم. علاش؟ خاطر في الموديولير كي مش يجي ديفلوبي بروسيدور كيما هذه ما عندوش الحق يكتب هنايا اري ويكتب من الان اتسيتيرا دو بوان ما نعرفش لل 20 اور يروح البروغرام. لازم يلقى تيب سو فورم دان مو دو جور تاب. Donc, il serait obligé d'utiliser la nomination d'État. Il serait obligé donc du coup de créer un type اسمه اللي هو عباره عن الجمله هذه كل. معناتها ملخص تاب هذا ولات ملخص تاع الجمله هذه كامله. فهمت لا ديفيرونس؟ فهمتك ميرسي بوك. فهمت؟ وهنايا انا عودتكم ديما نخدموا بها الحكايه نتاع التاب حتى من اول العام واحد وكل شيء. وديما نقول لكم راهي الحكايه من بعد في الموديولير اللي يتعود بالطريقه هذه الاولانيه يقعد ديما واحد ما ينجمش يخدم البقيه. فهمت؟ تبقينا نقدموا اي باهي
Je vais développer la procédure spirale permettant de saisir un entier P, où le PMT est mobile 1 ou 10, donc mobile 1 ou 10, ou former une chaîne CH par la concaténation des PM caractères chacun, ou on va générer un tableau TP, dans un tableau TP, les N propositions du nom obtenu suite à la permutation spirale expliquée. Ou on va, dans la procédure spirale, développer un module affichage, permettant d'afficher les N propositions des noms générés. Et donc, le spirale. Le module affichage, procédure affichage, on va les développer sur la spirale, carrément. Donc, on va voir comment ça va se passer. Ah, c'est dit. Donc, نرجعوا للبروغرام نتاعنا كسبيرال بالسياسه سبيرال معناتها في وسط trois choses. اول حاجه السيزي دو بي والكونكاتيناسيون دي بي ام كاركتير ومن بعد الرومبليساج. خلينا نبداو بالسياسه راح نجيبها كسبيرال هذايا كونترول سي كونترول في نحن سميناه هنا تي ها باش ناخذ نسميه تي ونجي هنا نبدا البروسيدور نتاعي بروسيدور سبيرال سبيرال. باهي هنا التي ولا نسميه هو نو ماهوش باش يقع عليه حتى changement, donc il va pas être précédé par le mot clé var, il y aura tout simplement un passage par valeur. On va utiliser les valeurs au sein du tableau nom. Kif pour le time du tableau n, il n'y aura pas un changement au niveau de la valeur de n, donc il y aura un passage par valeur. نبدا البيجين نتاعي begin ونعمل هنا الاند نتاعي. هنا باش تتابعوني بالكدا باللي يا سيدي. اول حاجه باش نعمل demande de la valeur de P. Ben, la valeur de P c'est une valeur comprise entre 1 et 10. Donc باش نعمل هنا repeat وهنا لاحظوا اللي ريالمون قعدت متقيد باللينونسي، خاطر كان جيت نخدم فيه انا وحدي من غير اللونسي هذايا راني نخدمو اوترومون، نعمل ديكومبوزيسيون مودولير نتاعي وكل موديول نخدمو ابار، معناتها ما نعملش او سان دو سبيرال الدوموند نتاعي نتاع البي ونعمل الكونكاتيناسيون نتاعي نتاع البي ونعمل لافيشاج فرقهم. متفقين ولا لا؟ وهنا راهو انت وشنو دوموندي كان وقيدك تبع القيود نتاعو، ما قيدكش انت حر طريق تخدم كيما انت تحب. متفقين ولا لا؟ الو متفقين ولا لا؟ ايوه باهي. خاطر برشا عباد قالوا فما قاعده صحيحه كاين، فماش هي قاعده في البروغراماسيون، فما نظام وكاهو نظام وريسبي دو سيغتان كريتير اللي يبوزيهم لو دوموندور دو بروغرام. دونك سيزير بي شامل هكا ريدرين بي باهي جوسكا شنو انتل البي نتاعي كومبريز حيت انتل البي نتاعي الي سوبيريور and البي نتاعي inférieur ou égal ل 10. نورمالمون هذيك اهو. باهي هذه الحاجه الاولانيه. تو باش نخرج بالشيره الاخرى كتبلو بلوتو الكونكاتيناسيون تاع الكلمه الاولانيه. دونك هنا première proposition اذا كان عملت فوت دو فراب سامحوني فيها راه. يا سيدي دونك سهله انا عندي ان تابلو دو ان دو تاي ان باش ناخذ لي بي ام كاركتير الكل ونلصقهم دون اون شين. هذيك بروميير بروبوزيسيون تاعي صحيح ولا لا؟ معناتها اون دوتر تيرم باش نجي هنايا نعمل عندي اون شين فيت باش نسميها سي اش باش تكون فيت صحيح ولا لا؟ فيت والسي اش نتاعي هذايا باش نستخدم فيها. نبدا الكاز الاولاني ياخذ البي ام كاركتير نلصق فيه يعطيك الصحه. معناتها اون دوتر تيرم نلقى روحي باش نعمل العمليه هذيا ان فوا، معناتها لو نومبر دو كاركتير كو جو في اكسترير il est connu ولا لو نومبر دو ديبلاسمون تاعي me permettant d'extraire les caractères il est connu صحيح ولا لا؟ صحيت. دونك بوكل فوا دونك باش نعمل هنا فور اي 2 بوان ايغال 1 تو ان دو qu'est-ce que je vais faire tout simplement باش نجي نعمل سي اش 2 بوان ايغال سي اش القديمه سي اش القديمه بلس كوا شكون بلس
Non, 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 et de non, 3. I de P. Non, et de P. صحيتك. Non, Non, I de P. non, I de P. Exactement. هذا يا سيدي البروميير بروبوزيسيون تاعي. هذايا اللي كان نرجعوا لك الاكسبليكاسيون تاع بكري هي الكلمه هذه. هي هذه. هاي. هي هذه. تشوفوا فيها ولا لا؟ باهي. اش قال لي يا سيدي؟ توا نرجع للنص. اي مسيو ذكرناه. هذايا الكل توا الامور نتاعهم ريقل. وين خلطت هذوما قعدوا لي هذا. يقول لك générer dans un tableau TP les n propositions de noms obtenus suite à la permutation spirale expliquée précédemment. فما تابلو اسمه TP في اللعبة. اوكي. دونك TP هذايا اللي هو مش بارامتر فورميل خاطر هو il a imposé عليا les paramètres effectifs هنا في la P. imposéهم عليا deux paramètres. Donc ça serait nécessairement une variable locale. Donc je نجي هنا نبدا نعمل var. D'ailleurs هي ماهيش l'unique variable locale que je viens d'utiliser. Je viens d'utiliser هنا ch و je viens d'utiliser i. Donc نجي هنا نعمل ch نتاعي 2.2 هذه الأولى. وعندي الاي نتاعي دو تيب انتجر اللي هو استعملته والبي والاي. شنو؟ بي والبي مسيو. نزيد له البي. والبي زاد اي والبي. وشنو اخر؟ والنوع هاكا ديكلاري. والتابلو اللي قالوا هو اسمه تي بي. التي بي هذا اي ها باش نحطوها التي بي هذا. والتي بي دو تيب تاع هذا هو. كي نجي نخمم مليح ريت هذايا سي اش كنت نجم نطيرها جمله ما نستعملهاش وفي عود نعمل انا هنا سي اش. علاش؟ في عود هذايا تجي هوني نعمل تي بي دو 1 صحيت تي بي دو 1 دو بوين ايكال للفي ونولي هنا نخدم على تي بي دو 1. وش يقعد نعمر لي زوتر تي بي تو سامبلومون. مسيو نعم مسيو ما نجموش الفاريابل تي بي تاب نحطوها الفوق نحطوه معناها في فكال شو اسمهم بارامتر نحطوا فار تي بي تاب بروسيدور معناها تخلونا هو بعرفش هو اللي امبوز علينا. انا امبوزيت انا تبعت شو هو امبوز عليا. فهمت شكون جاسر هذايا؟ جاسر اي انا اي هنا راهو يا جاسر. شو معناها تي بي؟ بنتو مش يتبع يا مسيو. شنو؟ شو معناها تي بي باش نخدموا بها جوست في وسط اي تي بي بركه فما حاجه جديده. فما لافيشاج اصلا مش نخدموه في وسط البروسيدور هذه. فهمت علاش؟ هو لافيشاج اصلا مانيش باش نخدموه لبرا. لافيشاج في حد ذاته في وسط البروسيدور اللي هي نورمالمون هذه حاجه جديده راهي لكم انتم في ليكريتور مش في اون طونكو نوسيون اما في اون طونكو ليكريتور كيفاش تصير. خاطر نحن متعودين لافيشاج نديفلوبيو موديل وحده ابا نعيطوا له صحيح ولا لا؟ اي تو كيفاش الكل مش يولي ما هو طلب عليك كيستيون سي هذيك مسيو. اي كيستيون سي هاك قال لك دون لا بروسيدور سبيرال ديفلوبي ان موديل افيش فريمون في وسطها معناتها. فهمت كيفاه؟ يا سيدي هذه عمرنا الكاز الاولاني. اش قعد لنا؟ قعدوا لنا لي زوتر كاز. لي زوتر كاز مسيو اوترومون دي حبنا نافيسيو لو تي بي التابلو تي بي. اون دوتر تيرم يحبني هاوش مش ديريكتومون. ريت بعد الديفلوبمون هنا سنهاوش نخدم في اللحظه. ريت بعد ما نعمل هنا رومبليساج دو تي بي. بعد ما نعمل رومبليساج دو تي بي نديفلوبيه هنايا باش نجي هنايا نعمل لافيشاج دو تي بي. وكيفاش باش نافيشيهم؟ باش نافيشيهم تو سامبلومون اترافير اون بروسيدور هاو نديفلوبيوها من توا. نعيط هكا بالضبط افيش هوني. ريت انا وين؟ انا مازلت في وسط البروسيدور راهو مازلت في وسط البروسيدور. باش نصغر شويه هكا
ما زلت في وسط البروسيدور سبيرال. ريت في وسط البروسيدور سبيرال باش نجي نعمل هنا لافيش. لافيش شنو هو يا سيدي؟ افيش تي بي فيرغول ان هوني. ريت كيفاها اللي هي ذي وين البات تخو ديفلوبي، هي ابلي في وسط البروسيدور سبيرال وقال لي ديفلوبيها في وسط هالبروسيدور سبيرال. وين في وسط البروسيدور سبيرال؟ كان انا هذه البيجين نتاعها وهذه الاند نتاعها، وكان نخرج لبرا مش بعد بيجين يعني ها باش نجي بعد بيجين بعد قبل باش نجي قبل هوني بيجين باش نجي هوني قبل بيجين ما بين الفار وما بين البيجين. شنو من فين معناتها في وسط بروسيدور نعمل بروسيدور؟ صح يعطيك الصحة. شو وليت هذه بروسيدور لوكال بروسيدور سبيرال. ما تعرفها كان سبيرال تو كان عيط لها اوترومون من اي بروسيدور اخرى ما يراهاش نتاعها تبعتها هي برك، ما هي معروفه كان من سبيرال برك ودي كونسيير. مش كنا نديفلوبيها قبل البروسيدور سبيرال اللي ولا غلط وما نعملش نطبق له في كلام هكاك. صحيح هاو باش نجربوه من الزوز. دونك بروسيدور افيش نتاعي هنا هنا تي بي هو ستان تابلو هم نسميه في دو تيب تا، صحيح ولا لا؟ وهنا يوتيليزون ان دو تيب انتجر. هاو باش نحكي توا على لي ديفيرونس ما بين الاولى والثانيه. باش نعمل هنا بيجين ومش نعمل هنا ات. باهي باش نجي هون afficher un tableau, c'est LAS for i 2 points égale 1 to n do. Qu'est-ce que je vais faire? Tout simplement, je vais write v de i. v de i. مش نعمل لك بالسيس هذايا juste مش séparer tout simplement. donc هنا استعملت i. نجي هوني نعمل var i تيب انتجر. باهي ريتوها لافيش هذايا وين مديفلوبي؟ ديفلوبي في وسط البروسيدور سبيرال. ما تنجم تستعملها وما تنجم تراها كان البروسيدور سبيرال هكا هاو باستا وقت الحكايه بتاعتي. معناتها اون دوتر تيرم كان اي موديول اخر ولا البروغرام برانسيبال نتاعي نقول له افيش تي ان يقول لي ما نعرفش هالافيش تي. متفقين؟ الو اي مش معك واضح. اما اذا كان يجي نقول نهزها نعمل لها كنترول اكس ونديفلوبيها وحدها بعيده، ها باش نبعد عليها نجيبها هوني من لو هون، تولي هذه تترى من لي موديول الكل. معناتها السيزي نجم يستعمل لافيش، الفيريف نجم تستعمل لافيش، الغومبلير تنجم تستعمل لافيش، والسبيرال تنجم تستعمل لافيش، والبروغرام تاعي برانسيبال ينجم نعيط هنا افيش كوريكتومون، تولي معروفه من الكل. واضح ولا لا؟ وانتم كيفاش تحبوا ديفلوبي؟ انا واحد من الناس الدوزيام ميثود اللي حكيت عليها هذيك اللي نستعملها، خاطر الحاجه اللوبجي اللي ديفلوبي يولي الي اتيليزي بار تو الموند كيما انا نحب. بارتاجابل تسمى ريسورس بارتاجابل، ولا في اللي يعرف الجافا يعيطوا لها اون كلاس هذيك. باغ كونتر لا ميثود الثانيه نعم يا اخي هو لازم عليك انك تديفلوبيها في وسط البروسيدور. اي هاني قلت لك، هاني باش نرجعها اوكي هاني رجعت. واضح ولا لا؟ وها باش نجي هذه نحطها اونتر كومونتير، نحطها اون كومونتير. واضح ولا لا؟ هذايا موديول، ها باش نكتب هكايا موديول بارتاجابل، وهذايا موديول وين هو الاخر سيزي سبيرال، وهذايا موديول U seulement par spirale. واضح ولا لا؟ هذا نون بارتاجابل.
مازال فما اشكاليه في الحكايه هذه. واضح سي بون الكل. واضح مش اي سي بون. يا سيدي اش قاعد لنا في الاكزرسيس؟ قاعدة لنا في سبيرال، قاعدة لنا ويني قاعدة لنا هالسبيرال هذا. يا سيدي كيفاش باش نخدموها؟ توا كي نجي نبدا نخمم انا بيني وبين روحي، نجم زعما نكتب استنى نكتب الفورما 18 فوالا لك حق اوكي باهي. نجم نقول انا بويسكو نعرف النومبر ديتيراسيون هو سي لو نومبر دو سي لا لونغور دو ماشين ديف 2، نجم نستعمل فور نجم نستعمل فور اي بلوتو ها مش باش نعمل برا خليها جي 2 بوان ايكال من 1 تو لان دو ماشين نتاعي سي اش ديف 2. كيسكو جو لي فير؟ يا سيدي نجي لهذايا نحيهم هذوما الليني الثانيه هذايا ا بي سي دي اف نحيها. خلينا نونجستري الساعه. اي نعم. اي سي بون ما نفهمنا به. اي هاني ديجا انجستريت به. دونك نجم سيب لي واحد كاستيون. نعم الو مشي تاع لينك ديف 2 مش ديما باش دي 5 خاطر نحن سي اش قلنا 10. اي في بي اي مش مشكل كي نخدموا اش فهمنا نحن ديما نخدموا كي نعملنا نحن اللوجيك نتاعنا نعملوها على حاجه مش فيز معناتها سبيسيفيك، نعملها دون فاسون ديناميك تخدم على كل شيء اللي هو كنت نجم تحط 5 انت ديريكتومون. انت مادام قيدك ونيك في الاكزرسيس قال لك 5 تحط 5 معقول جدا. فهمت كيفاش؟ اما نحن خدمناها دون فاسون اصلا حكينا على البير ولا البير. فهمت كيفاش؟ مش مشكل نخليوها في الفورم نتاعها الجينيرال نحن. باهي دونك باش نعمل فور جي دو 1 تو لان دو ديف 2 دو باش نجي قبلها هذايا الساعه بالكل باش نجي نعمل الكونتور نتاعي اي اللي هو هذا الاي نتاعي باش نحطو 2 بوان ايكال 0 من الاول. ندخل اول مره الاي نتاعي 2 بوان ايكال اي بلس 1. هكا زعما معقول ولا لا؟ مش لازم بلس 2 هيك المره. كي نردها اي بلس 2 ليه ما هو بس نردها في نحطها موازان نحط الان بعد نحطها في الموازان نحطها 2. المره الاولانيه اش باش يكون في وسطها 1. المره الثانيه اش باش يكون في وسطها 3. صحيح ولا لا؟ والمره الثالثه اذا كان فما مره ثالثه اش باش يكون في وسط 5. وانا ماشي هكاك صحيح ولا لا؟ معناتها اذا كان عندي 10 كاركتير لوجيكمون مش يقف في النف. صحيح ولا لا؟ الو اي مش يقف في النف اللونغور دو ماشين اي الاولانيه مو 5 ديف 2 هي 5. خلي نشوفها تقف في النف ولا لا. المره الاولانيه الاي نتاعي في وسطها 1، المره الثانيه في وسطها 3، المره الثالثه في وسطها 5، المره الرابعه في وسطها 7، والمره الخامسه في وسطها 9. سي بون اموري مريضه. باهي هنا اشاك فوا كيسكو جو في فير؟ اخر كاركتير وين باش يتحط؟ في اللون. في اللون. هاي يعطيوني شنو نكتب انا حتى وحشتي بالريفليكسيون تاعكم. هاني فسرتها لكم انا الكل. حشتي بالريفليكسيون. شنو نكتب؟ كيفاش محاول؟ مسيو بليك ورقه ستيل ولا ديما بحداكم انا واحد من الناس وبحدايا ورقه وستيل. مسيو السؤال بشو نعم نتكلم ولا انا عندي كيستيون قبل. خلينا نسمعوا جاسر ومن بعد نشوف بالله تحكيو من قبل على اللونغ سي اش 10. السي اش اللي تحكي عليها اللونغ تاعها 10 يا اخي اناهي le nom de l'article مش plutôt le nom de l'article le nom du nouvel article. هي تي بي دو اي اللي هي او بي ان اف او. هما 10 برودويات نحن ناخذ حرف من كل واحد دونك يجيو 10 حروف يكونوا سي اش.
نحن مش بالضروره 10 برودوي، نحن كل برودوي اسمه يكون من 10 كاركتيرات. اي كل برودوي اسمه من 10. اي مش مشكل. اي هاني ما عملتهاش. صحيح كلام. هاك عملت لاندوسياج ديب 2. انا عملت لاندوسياج ديب 2. لاندوسياج ديما 10 هاي. لا مش 10 ديما. لا لاندوسياج ماهيش ديما 10. حسب تنجم تكون 3 تنجم تكون 4 قد الان. هي التايم تاع ان هي غير ريت هذه اللونج دوسياج كنت نجم نعوضها ان ديب 2 لاصح. اي ان ديب 2 هذه شنو جديدة ماهيش نعمل استهزاء. خاطر ريت اللونغور دو ما الشين نتاعي هذه هي الان، هي التايم تاعها الان بالضبط. اي فهمت؟ ها مش نرجعها باهي. شنو هي تاع مادموزيل؟ سي كيف جي تو نشدو الكاركتر الاول نحطوه في انا يعطيوني كيفاه خليني نكتب. مش الاخر شنو؟ شو سي هاش اي نتكلم شو هاني نكتب. انت تتكلم وانا نكتب. تسمع فيا؟ نسمع فيك. لا مش سي هاش دو اي كيك، مش دو اي كيك، سي هاش اي فاريابل. اي بي reçoit copie ch virgule l'un ch virgule 1. شو عملت هنا؟ و شو عملت انت هنا؟ خديت له ديرني كوبيت كاركتير هذا كاركتير كنت نجم تقول له سياج دون سياج. صحيح. سياج سياج. انت تشوف تنجم تقول لي حاجه اخرى برا. اي باهي ومن بعد insert في السي هاش في البوزيسيون اي. يا اخي ما تنساوش الانسيرسيون تكرازي راه. لا لانسيرسيون ما تكرازي. لا في التابلو تكرازي. في التابلو سي بون ما تكرازيش. في شيء نحنا لا سي بون سهله ماهي. insert سي هاش اي فيرغول سي انسيري سي اش اي. insert سي هاش اي في السي هاش. نعم في البوزيسيون اي. شوف لي مساج كان نسيت شنو تعمل بالضبط. insert هذيك insérer. ريت البوزيسيون. insérer un mot dans un autre mot. باش نكتبها autrement هاك باش تفهم. insert S1 virgule S2 في البوزيسيون disons نقولوا هاك 3. اش تعمل هذه؟ elle insère la chaîne S1 dans la chaîne S2 à partir de la position 3. اش معناها؟ معناتها اذا كان S1 نتاعي est égal مثلا ما نعرفش هكا نكتب AA والاس 2 نتاعي est égal à B هكا خلينا نكتب هكا B C D E F. elle va insérer le résultat نتاعي مش يكون في وسط الاس 2. الريزولتا نتاعي مش يكون في وسط اس 2. اس 2 il va insérer كلمه AA في الاس 2 à partir de la position 3. اش معناها position 3؟ معناتها مش يشدوا البلاصه نتاع دي. معناتها اس 2 نتاعي مش تولي هكا بي سي وتشدك البلايصه AA ومن بعد دي او اف هكا بالضبط. سي بون؟ ميرسي. اوكي اي باهي هذه اون بيت بارونتيز حليناها نسكروها. هاي سيدي دونك قلت لي insert CHI في CH à partir de باش نحيها CH يحط insert CH de la CH في CH position I. صحيت باهي كونترول اكس ونجيو نبدلوها بهذا pour limiter les variables نتاعنا. كونترول في فوالا باهي توا انسيرينا ما تبقى من 6 حويجه. تعرف زيدت حاجه ما نعرفوش وقتاش باش ناكلوا. هذه تعرفش باش تعطي. اللي نعرف باش تعطي هذه بالضبط باش نديليتي والكاركتير الاخر يعني حضر لي باش تعطي هكا او بي ان اف او بي ان اف اي
لازمنا نحيو الاخرين الكاركتير الاخرين باش نوليو هكا في الفورمه هذه صحيح ولا لا؟ دونك هنايا لازم نعمل ديليت من سي اش لان دو سي اش un caractère صحيح ولا لا؟ واضح صحيح بس هذه الامور نتاعو تولي مريقله والله اكثر من والله انا نسمع فيك لا قلت لك واضح مش نورمال مسيو يا باهي مالا سيدي نهزوها هذه الكل نتاعنا ونحاولوا نخدموها الغادي بعيد في الباسكال نرجعوا لك الباسكال نتاعنا بارتاج ديكرون فوالا يا سيدي هذه كلها في الغومبليساج سيغتينمون مش نبدل الاسامي نتاع دي فاريابل نجم نقول لا باش نعمل هنا ساعه كونترول في يا سيدي ومش نعمل توا اون ميز اجور في لي زانفورماسيون تاعي خاطر هذه الفكره اللي خرجت بها تنجم ماهيش بيان ادابتي للريزولمون تاعي ليكزارسيس نتاعي دونك هذه نحيوها فوالا دونك اش قلنا الاي نتاعنا في الان الاي زعما استحقيت لها انا قبل استحقيت لها ونجم نعاود نستعملها اموري مريقله فور جي دو بوان ايكال 1 لازم نديكلاري جي ما ننساهاش ولا نديكلاريوها من بعد هاي بان نديكلاريوها توا دونك فيرغول الجي نتاعي نديكلاريها وما ننساهاش دو بوان ايكال 1 تو لان ما عادش نحكي على سي اش ما عادش باش نحكي على ولا خليها سي اش هاي ديف 2 دو اي دو بوان ايكال دونك هذه باش تكون عندي بيجين بدلها باللونجلي لونج سي اش اي صحيح لا دو سي اش ديف 2 بيجين باش نعمل هذايا اي دو بوان ايكال اي بلس 2 insert ch c'est bon delete هذايا c'est bon هذايا c'est bon ونعمل هنايا الاند نتاعي اند بوان فيرغول وهذه الكل ça va me permettre de remplir un tableau باهي pour pouvoir remplir un tableau والسي اش اللي نحكي عليها علاش خليناها كلها ريبيت صحيتك كلها ريبيت باش نعملوها هذه الكل باش نعمل عليها ريبيت اييه هذه الكل باش نعمل عليها ريبيت هذه الحاجه الاولى سي بون سي بون ولا ليه شكون قال مسيو يتكلم اي عليه ريبيت علاش خليناها سي اش خليها تو بور المومون سي اش تو بعد نشوف اش عندي وما عنديش واسكو نبدلها ولا لا بس ماني رافي حتى شيء خاطر اصحابك توا شافوا ريبيت واللي هي غلطه ماهيش ريبيت ماشي علاش ريبيت انت مش مجبوره عليه مش مجبور ما هو باش تخدم لك كل مره هي معليش ما يلزمهاش ريبيت اصلا انت le nombre de caractères que tu vas le nombre réellement de chaînes que tu vas générer تعرفه ولا لا كان عندك الكلمه بتاعك توصل 4 كلمات 4 حروف راك مش تجينيري 4 كلمات واحده ديجا جينيري من قبل مش تكمل 3 عرفتها دونك صحيح ولا لا كانوا 5 راهو واحده جينيري قبل بالكونكاتيناسيون مش تكمل 4 معقول ولا مش معقول دونك ماهيش ريبيت اي صحيح باش تكون فور سي دو مات هذايا ساهله ياسر دونك باش نعمل هنايا فور ونعمل الكونتور نتاعي باغ اكزومبل هاو نسميه ك 2 بوان ايكال يمشي من 1 تو شنو تو انا النومبر دو كاركتير نتاعي في وسط الشين هو شنو هو ان اللونغور نتاع الشين نتاعي ريزولتونت مش انا مش الكا تبدا من 2 صحيتك هذيك اش باش نحكي انا بعد استناني خليني نفهم وهذا مش من الان ولا ليه باهي متفقين ولا متفقين باهي والا هاو تحب نمشيو خير جيسك هاو باش نكتبها بطريقه اخرى والا زاده هي بيدا سيلانف دو شو اسمه هو تي بي دو سي كيف سيلانف دو تي بي دو 1 اللي ديجا عمرناه مش موانزان باش تمشي من 2 باش الاولاني اول كاز متهني عليها معبي انا دونك ماذا بيا نبدا من 2 صحيح ولا لا
واكثر من هكا باش نجي هوني باش نعمل بيكي ومش نعمل هنايا لازمنا مسيو نرجعوا لك الفور نتاع الجي ناخذوا اخر سي اش باش تخرج يعطيك الصحة. هذيك عليه بك نجيبوني بربي. صاحبتكم قالت لي سي اش علاش ما بدلناهيش سي اش؟ قلت لها خليها خاطر مرات حتى شيء خاطر ريتو سي اش هذه هي غيالمون سا سخي ايغال ديما بدل مسيو اخر كلمه هي سا سخي تي بي دو 4 موان 1 دخل تي بي دو 1 تي دو كا موان 1 سي اش نتاع الاولانيه هي سي تي دو 1 اللي باش نخدم عليها تي بي مسيو تقصد تي بي هي سي تي بي دو كا موان 1 صحيح ولا لا؟ شكون اللي دخل بعضه اللي هي دخل بعضه مسيو عمل نسمع فيك يا مسيو بربي مش نقفوا في اللانس مش نقفوا في الان موانزان. هني بدينا بالدو نحن عليه في الان موانزان اغزر لي احسب عدد ليزيتر عدد قداش مرة تعمل قداش من مرة يجي باش نشوفوا واحد اغزر هما قداش واحدة 4 5 انا هذيك كليت عليها اي ان موان 2 بلس 1 فهمت واضح ولا لا؟ ديما اشاك فوا الكلمه اللي ديجا جينيريتها الاولاني اللي قبل بريسيدامون وهي نخدم عليها هذاك الوحده سبيرال هذيك كملتش ها باش نبعدهم هكا شويه باش يغلط كملتش هاك الوحده سبيرال هذيك خدمت جينيريت كلمه جديده صحيح ولا لا؟ الكلمه الجديده باش نخبيها في تي بي دوكا تي بي تاخذ الكلمه نتاعي جديده دو بوين ايغال سي اش معناتها بديت بالسي اش حطيت في وسطها الكلمه بريسيدامون كري عملت عليها البيرميتاسيون تاعي سبيرال الكل الكلمه الجديده اللي لقيتها اللي هي مخبيه في السي اش خبيتها في تي بي دو كا ونعاود نمشي للكلمه الثانيه الكلمه الثانيه شنو اللي ناخذ الكلمه اللي تبدا كا ايغال 3 كا ايغال 3 السي اش نتاعي مش نخبي في وسطها تي بي دو كا موان معناتها مش نخبي فيها اللي عملتها في الدوزيام استنى لحظه بالله صغر هكا نعرف تشوف فيهم الزوز ولا لا؟ تشوفوا فيهم الزوز البي دي اف والواحده اي مسيو لا شويه يا سيدي معناتها ريت انا هنا تي بي دو 1 راهي مخبيه في وسطها او بي ان اف او دخلت خدمت خبيتها في السي اش او بي ان اف او بديت ندور فيها اللي طلعت او اف بي ان او اف بي ان وين باش نخبيها؟ باش نخبيها في الدوزيام كاس تاع التابلو نتاعي تي بي واضح ولا لا؟ توا شو ولاو عندي زوز كلمات في التي بي نتاعي او بي ان اف او اف بي ان باش نرجع هنا كا ايغال 3 سي اش نتاعي باش نخبي في وسطها نقول له هيا تيان هاي الماتير نتاعك باش تخدم عليها هي او اف بي ان ديجا كري دورها تطلع منها ان او بي او اف خبيها في التروازيام كاس و اتسيتيرا لين ناخذ السانكيام مو سي بون وي معقده هي هذه التعقيده كلها هوني هي كهو اللي نحن بدينا بها حكينا عليها من الاول علاش مره باش ندوروها كان نعمل هنا حتى يكش للسيس مثلا نعمل تو لاند دو تي بي دو 1 بلس 1 معناتها نعمل 6 مرات تعرف مش نعاود نلقى او بي ان اف او معناتها السيزيام كي بدك تجينيري هو هذا اللي سي بون هاي نجربوها شنو هي الرمارك الاخرى اللي قلتها؟ اللي جاوبني عليها انت ياسين قبيله مش نعاود اذا كان نزيد نعمل ايتيراسيون زايده هنا مش نعاود نلقى الكلمه نتاعي من الجديد جيسبيغ ما نسيت حتى شيء اش عملت جي الكا ماهوش هذيك لا لي سو بي بي سي اش الكا وين الكا فوالا كونترول اس كومبيلي سي هاش وين يمشي
سي اش ديكلاريتوش تخرج لي ايرور سي اش اي كونترول اس امورنا مريقله هذوما دي وورنينغ قال لك الان معناتها حاجه تبان سيريزي ما حسيتش هاي سيدي كومبيلي حتى انا كي نخدم نسيت ما عملتش سياسه كهو ومن بعد يقول لي ياك سلك به باهي قداش من برودوي هنا عندنا اني شنو هذا شوكو فري شوكو فري الثاني ماي بسكيتو انا بسكيتو كان جبت فيه راني تعرف زدت فيه لونسي هذا نقول لك الاسامي اللي برودوي كونفيت بلو مسيو كان مانيش نسمع فيك وانا هذايا دوفوار نزيد فيه نقول لك الاسامي اللي في وسط التابلو هذا يكونوا ديستان علي هي لوجيك ولا لا باش يكونوا ديستان شي مسيو ديستان تحب لها ساعة واحدة راه برنا والبريمير وكل حاجه دوك شفتوهم حقا اللي بعثتهم ليزيكزارسيس الصغار هذوكم فما سيري بعث فيها كلها ديزيكزارسيس صغار الحق شفناهم ما خدمتش شفناهم ليه عاد هذوك الحوايج الصغار راهم يخدموا فيسع واليوم تلقاهم ديما في البروبليم كيما هكا هاي طلعتش كيف ما خدمناها والله طلعت يعطينا الصح فما غلطه مسيو وين لازم تحط تيري مش خط نتاع مش مشكل بدل حتى نحط بدل الخط عندنا الحق نطردوه تو ان شاء الله مالا ليلتكم